بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم بدنا نشرح عن الشخير. النوم الطبيعي للطفل شيء أساسي في النمو. الشخير شيء سيء جدا، وخاصة إذا استمر الطفل في انقطاع التنفس وفتح الفم أثناء النوم، مما يؤثر على نموه. التدخين والبخور والحيوانات الأليفة شيء سيء إذا تعرض إلها، لأنها تسبب التحسس. تضخم اللوزتين والناميات وقرنيات الأنف والأسباب الخلقية هي أسباب كثيرة يجب فحصها والتعامل معها. التنظيف الأنف شيء أساسي بالنسبة للطفل لرعايته الأكيدة. العملية تكون أكيدة إذا ثبت وجود تضخم في اللحميات واللوزتين وسوائل خلف الطبلة.